الآن، اسمحوا لي على التدخل غير. ننتقل الآن أو يعيش اللاعب النادي الرياضي القصري وضعا مزريا، وهذا ما يتأكد من خلال حضور اللاعب حميد الوردي، اللاعب السابق في صفوف النادي الرياضي الذي قدم الكثير لهذا النادي، والآن هو متضرر. سوف يحكي لكم قصته مع النادي الرياضي القصري، فلنستمع إليه جيدا وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. تحية طيبة إلى الحضور الكريم. أما بعد، لكي لا أطيل عليكم، أتكلم اليوم هنا بصفتي كلاعب مارس بالنادي الرياضي القصري وكمساعد مدرب لواحد الفترة لم تكن بالطويلة، ولكن كانت بالقاسية والفاشلة إلى حد ما. بالنسبة نتكلم على راسي أنا كنموذج وكغيري، كانوا الناس اللعابة متضررين لأقصى درجة وبأبشع الطرق والوسائل. تعرضت 4 سنين ولا 5 سنين معنا مع النادي، تعرضت لأبشع الطرق ديال الاستغلال والظلم والتعدد. 4 سنين وتلعب بلا prime signature، 4 سنين بلا prime signature. نتحدى الرئيس يجيب لي شي وثيقة فيها مثلا 5000 درهم او 6000 درهم او 4 او 3000 درهم. لعابه برانيين كنت نجيبهم انا بيدي، تنجيبهم النادي تيسنيو على اساس باش كنت نعاون النادي، لا كانت عندي علاقات مع لعابه اخرين برانيين تنجيبهم على اساس هما تياخذوا الفلوس، انا تنبقى تنتفرج. لا اله الا الله محمد رسول الله. وهاد اللاعبين الاجانب ماشي انا ضدهم او لا شي حاجة، ولكن الاضافة تجيب لعاب براني نجيبو كاضافه كيجي يعطيني نفس جديد للفرقة، اما لعاب بحالو بحال لاعب ولد البلاد راه ما كاينش علاش. هذه نقاط راه كلشي كيتفق عليها وكلشي واضحة وباينه. كاينه بعد تعرضت الاستفزاز بمعنى الكلمة، كاينه كيستغل الرئيس، كيستغل نقاط الضعف ديال الانسان اللي هو الفقر والحاجة والضعف. تيمشي تيستفزك، عندك 2000 درهم دوك هاسني على 2000 درهم، هكا 1500 50% حتى المرة ولا حتى المرة الجاية ولا العلم بالله، تتسني تتوقع انت شنو غدير؟ ما توقعهاش وانت مضطر محزوز وواقف عليها، اش غدير؟ ما تاخذهاش، تاخذها كما بغا يكون الحال. انت النظرة ديالك، ولكن نهار تكون محزوز ومزير ولا شي حاجة وكرا ومسؤولية ووليدات، هذيك الساعة تحس بها وتعرف شنو كاين. مادام راه ممكن تقول ما كاين حتى شي اشكال. العام اللي فات غنمشي لازيلا باش تعرفوا الاستفزاز كيفاش تعرضت ليه. غنمشي لازيلا، تفاهمت مع ازيلا على اساس باش نمشي عندهم واحد الثمن محترم، prime signature و salaire، عرف هو شنو كاين. قلت ليه عطيني نمشي، كنت معاه contrat ديال عامين، قالت لي عطيني نمشي، خليني نمشي نقلب على راسي، انا هنا ما كاين لا فلوس لا والو، تعرضت تكرفص، خليني نمشي نبدل الاجواء، رانا محتاج ومزير وهذا وهذا، وعندي كريدي ديال 3 شهور كنت ما مخلصاش ديال الكرا. قلت لي رانا، قال لي ما عنديش الفلوس، قلت لي ما عنديش، خليني نمشي بحالاتي، نمشي نقلب على راسي. منين عرف بان الازيله تفاهمت معاهم وداك الشيء شنو غيدير ليا، لان كنت باقي عندي ال contrat مع عام، دار لي ال salaire ديال شهرين بان انا مخلص فيهم، وقع على اساس انت مخلص. قلت لي هي انا نوقع، ولكن تعطيني الفلوس ديالي لان الصاليرات ديالي هذيك باش ال contrat تكون valable. قال لك لا، وانت تمشي وعاد هادي تكبر على راسك وهادي لا اله الا الله. انا مضطر هذيك الساعة، لما درتش هكاك ما ناخذش mutation، لما درتش هكاك ما نمشيش لازيلا، لما درتش هكاك ما ناخذهاش. انا هو جابني حتى النهار اللي غنمشي نتفاهم فيه في ازيلا، ودار لي هذيك هكا سميتو. من فضلكم حتى نفتحوا باب المناقشة واللي بغى يتدخل. نقطة اخيرة، النقطة الثانية بصفتي كمساعد مدرب، وهذه هي اللي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. قال لك انا الرئيس ما تفاهمش معاه على ال salaire. سمعوني مزيان وتصنتوني. قال لك الرئيس ما تفاهمش معاه على ال salaire. ال salaire عارف الرئيس، عارف الظروف ديالي، عارفني كاري وعارفني مجوج وعندي وليدات. غتجيني انت وعارف 3 سنين وانا نلعب معاك ب salaire ديال 2000 قلت عام درت 2500، العامات الاخرين راه ال salaire مرة 2000، مرة تاخذ 1500، كل مرة والعلم لله. عارف الظروف ديالي وعارفني شنو كنعاني. تجي انا تقول لي مثلا نلعب معاك بلا salaire ونكون نوافق، ما يمكنش نوافق. قال لك لعب معايا بريمات، هذا المنكر وهذا الظلم والبهتان والكذب. انا لعبت معاه ب salaire و prime signé وبريمات ديال الماتشات بحال عباد الله. انا كنت تنظن اضعف الايمان عندي واحد ال salaire 2000 درهم، قلت ماشي مشكل 2500. كنت كلاعب، دابا كمساعد مدرب يعني مع لعاب كتكون عاطي واحد الدور، كتكون معاون الفرقة اكثر، كتكون مثلا مساعد مدرب كتكون دور ثانوي ماشي دور فعال ولا دور اساسي في الفرقة. قلت 2000 درهم ماشي مشكل، وشديت 2000 درهم على طريطات، 1000 درهم في 500 في 500. اذا قلت هذاك راه هو ال salaire ديالي، عطى لي في الاول قال لي كتصبيك هكذا. من بعد انا جاي لكم في الهضرة، الرئيس عارف الظروف ديالي، عارف هذا، وتيقول لهم راه عندي داير لي بريمات، والنادي هما اللي عيطوا ليا باش انني نشغل المنصب ديال مساعد المدرب، هما اللي عيطوا ليا. انا قلت واقترحت عليهم انني ندير لعاب، قلت لهم انا مازال نعطي حاسب راسي باقي قادر مزيان. قال لك لا حنا عندنا ثلاثة ديال 30 وما يمكنش نحيدوهم، وهذا راه ندير حتى مساعد مدرب. والعامري اقترحك كمساعد مدرب اللي تيعرفك، لان الناس اللي عندهم علاقات مع عزيز العامري ممكن يتصلوا به ويهضروا معاه في هذا الشان هذا. قال لك الرئيس انا درت stagiaire، انا كنت stagiaire، وحتى stagiaire عنده الحق حتى هو ياخذ شي بركة، ولا stagiaire ما ياخذش مرة. عطاني 2000 درهم. دابا المشكل هو ان كاين الناس صدقوه، الناس صدقوه. دابا الزمان ديال الكذاب ولا هو اللي كيتصدق، واللي تيقول الحقيقة تيولي هو الكذاب والظالم هو المتعدي، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. قالوا لهم شي ناس قالوا stagiaire، قالوا صافي تيقنع. حشومه وعروعي هادشي ما. واكبر دليل على الكذب ديالهم هو ان مثلا مدرب مثلا جا الغريس ولا جا العامل، شحال كنت تيدير في الشهر؟ 7000 8000 درهم. و 7000 8000 كثير. المدرب مساعد المدرب عندي ليه ال salaire فين كاينه هادي. من جهة اخرى يمكن ونهضر كشاهد عيان بعد شي مختلفات، شي مسائل اللي كانت تتوقع في النادي من هاد المنح. العام اللي فات جابوا لاعبين لعابه برانيين، سناو خداو prime signature، دوزو شي سيمانات ثلاثة سيمانات مشاو بحالات ما ولاش رجعوا. الفرقة بدات ب 14 لاعب براني في ال demi-tour، الفرقة بدات ب 14 لاعب براني كلشي عيطوا. في الاخر البطولة بقاو اللعابه ولاد البلاد 11 ولاد البلاد وشي خمسة ولا البرانيين هما اللي بقاو، شي الاخر كلشي دا الفلوس مشى بحالاتو. داو حقهم جابوهم داو حقهم معاهم. كاينه للاسف اللعابه ولاد البلاد قصراويين، اللعابه ديال الاولمبيك ولا ديال الرجاء ولا ديال السلام، يعني حشومه وعار وعيب. انا بحكم تجربتي معاهم وبحكم قرب ليهم بحكم تلعب معاهم وعار معاشرهم، راه حشومه وعار وعيب ان هاد اللعابه هادو ما يكونوش في النادي القصراوي. الله يرحمهم. البارح لعبت مع الرجاء القصري ضد حسنيه طنجه، والله الا الدراري عز صغار، الدراري صغار اللي تيشوفوا تيقول هذا يخسر بواحد 5-0 ولا 6-0، ولكن تبارك الله الدراري كويريه الحمد لله. وكاينه دابا كاينه الكفاءات، كاينه الخير موجود، ولكن بهذه الطريقة ديال التسيير وبهذا التهميش وبهذا الاقصاء الدراري ما عنده لا مسدود، الباب مسدود عليه، راه هو باش واحد النقطة اخرى وقعت لي انا ال serviettes ديال اللعابه كيبقاو العام كامل عند اللعاب تياخذهم، لا خصك ترجع للفرقة، كترجع لينا ال serviettes. ديما انا ماشي مشكل نرجع لكم ال serviettes، حيت النادي عندي في الدم ديالي وفي القلب ديالي، ما عنديش في الحوايج ديالي. انا الناس ما كيشرفوش المدينة، راهم في المكتب كلشي عارفهم، راه حشومه وعار وعيب. ونقول انا قصراوي وحر وغيور. نخلي بحال دوك الناس تيسيروا وتيديروا ما بغاو، هما اللي خلصوا، هما اللي عطاو اللعابه. راه كاين شي ابتزاز، اللعابه تيعاودوا ليا، راه قال لك تمشي عندهم تيقول لهم الا ما بغيتي ال salaire ديالك غتعطيني منه 200 درهم ولا 300 درهم. كاين لعابه برانيين صحابي تيعاودوا ليا، قال لك راه كنا تنتعرضوا لابتزاز من طرف داك السيد بلا ما نسميه، راه معروف. كيفاش الابتزاز هذا؟ قال لك تيجي عندنا ملي كنتحزوا كنتزيروا، ما كاينش البريمات، ما كاينش هادي، والقضية متزيره. قال لك تيبقى لينا ال salaire، قال لك الا بغيتي كيجي عندك بغيتي ال salaire غنمشي نهضر مع الرئيس يعطيك ال salaire، ولكن راه تعطيني واحد 300 درهم ولا 400 درهم الا بغيتي ال salaire. لا جيت نعاود لكم راه ما نساليش من هنا، لا جيت نعاود لكم راه ما نساليش من هنا. هادشي راه دابا راه غير وكنأيدو وكنهنيو، ولكن هذوك الناس هما اللي دخلوا. هذا هادشي اللي تعرضت ليه، راه الناس سبقوني تكرفسوا تا هما، مجدوبي سلامانكا جواد، راه ما سبقوني وتعرضوا كثار لهادشي، تعرضوا تا هما. حنا عطينا غير واحد الجزء بسيط من المعاناة ومن اللي تعرضوا ليها اللعابه. وشكرا جزيلا وسمحوا لي. اخوان الله يخليكم، سنترككم مع شريط. الاخوان تبعوا معنا واحد الشريط ديال متضرر اخر. بصراحة عادل الوالي هذا لاعب كان كيلعب des latéraux centraux، عاش معنا في اولمبيك القصري، كان كيمتاز بواحد اللياقة اللي هي كبيرة، وغيتعرض حتى هو الحادثة وغنسمعوا الشهادة ديالو اش غيكون.